examination is done by الناس اللي بتذاكرش light percussion ما عدا حتتين بيبقوا by heavy percussion upper border of the liver and percussion of the lungs from the back because muscles of the back are thick muscles. هقول عكس الموضوع ده دلوقتي حالا. بصوا all percussion of the cardiac examination is done by heavy percussion except the area of the heart which is done by light percussion. دي عكس دي. كده خلصنا البركشن. لو بصينا بقى للتشينجز اللي بيعملها الليفت فنتريكولار انلارجمنت زي ما انا قلت لكم حضراتكم هتلاقوا كلها على الايبكس وعلى البلمونري اريا. الرايت فنتريكل كتير قوي على الايبكس، على الليفت بارسترنال بالسيشن، على الابيجاستريك اريا، وعلى على بركشن بيهاند على اللور ثيرد اوف ديستنس. معايا يا جماعه؟ كده نعتبر خلصنا. فاضل لي الاوسكالتيشن هما كلمتين. الاوسكالتيشن ده فاضل لي 3 دقايق بالظبط وبعدين الحلقه هحطها لكم تشوفوها، بس من 3 دقايق نخلصها. اوسكالتيشن از فيري ايزي. اولا مش هقعد اقول كل ميرمر نوعها دي راملينج ودي مش عارف هاش ودي صوت، الكلام ده موجود في الكتب. دي راحت فين ودي جت منين ودي بتاع الهايبر سنتويشن، كل الكلام ده في الكتاب. اللي يهمني ان حضرتك تعرف تفرق الميرمرز من بعض عشان ما تتلخبطش، هتقولي على المايترال اورتيك والاورتيك ترايكاس. فانا في عندي قواعد هبتدي احطها زي ما حطيت لكم من الاول الكلينيكال بطنه، كل حاجه ليها قاعده عشان نفهم وما ننساش. قواعد الاوسكالتيشن بتقول لي ايه؟ بتقول اول حته انا قلتها ان المايترال ميرمرز دي ميرمرز محترمه تتسمع على الايبكس فقط وما تروحش لاي حته ثانيه في الهارت. المايترال اللي جوش تطلع للاكزيلا لكن ما فيش حاجه فيهم تروح على الهارت. الاورتيك ميرمرز دي ميرمرز شقايه تتسمع على الاورتيك اريا وتتنطط، ممكن اسمعها على المايترال اريا. خلاص؟ ادي اول حاجه. القاعده الثانيه وهي الاكثر اهميه بتقولي ايه؟ بتقولي صوت الميرمر يتسمع اعلى حاجه على الفالف اللي هي طالعه منه، ولو بقت بروباجيتد لحته ثانيه تتسمع اوطى من الفالف اللي هي طالعه منه. بمعنى اورتيك ميرمر احط السماعه على الاورتيك اريا اسمعها عاليه قوي تبقى بروباجيتد للايبكس، لكن لو حطيت السماعه على الايبكس هتسمعها هي نفس الميرمر لكن يبقى صوتها اوطى. القاعده دي مهمه قوي. زي ما قلت المايترال الجيش ممكن يطلع للاكزيلا، الاورتيك ميرمر تبقى بروباجيتد فين؟ للكاروتيد. يبقى الاورتيك ميرمر اسمعها على الاورتيك اريا وممكن اسمعها على المايترال اريا بس تبقى اوطى، لكن تبقى بروباجيتد للكاروتيد اسمعها على السماعه على الكاروتيد واحط ايدي احسها تريل على الكاروتيد. خلاص؟ نبتدي بقى نفرق بين الميرمر. حضرتك بتحط السماعه على 5 آلات بالترتيب اللي انا هقوله. اول حاجه على الايه؟ ثاني حاجه على الاكزيلا، ثالث حاجه على الاورتيك اريا اللي هي السكند رايت، وبعدين على البلمونري اريا اللي هو السكند ليفت، وبعدين على الترايكاستال اريا اللي هي لور اند اوف ذا سيرف. خلاص؟ يبقى كده ال5 اماكن بتوع خلص. في الاطفال بنحطها في الثالث والرابع هنا، انا ما عنديش اطفال عشان البي اس دي والكلام ده ماليش دعوه. يبقى اول حطه على السماعه يا جماعه تحط فين؟ حطيت السماعه على الايبكس سمعت ميرمر والانجود اعمل لها تايم على الكاروتيد تطلع لك ايه؟ نفس الحكايه يا سيستوليك يا دايستوليك. طلعت سيستوليك يبقى الميرمر اللي هنا على الايبكس سيستوليك جايه لي من واحد من 2 فالف. ها هتبقى بقى يا مايترال يا اورتيك. لو مايترال تبقى مايترال جميل قوي روح اطلع للاكزيلا كده، ومش معنى ان اقول لك اطلع الاكزيلا تطلع لي الايبكس على الاكزيلا، لا، مجرد اوتسايد ذا ايبكس في اتجاه الاكزيلا ده يطلق عليه اكزيلا. فلو حطيت السماعه على الايبكس وسمعت سيستوليك ميرمر اطلع شويه بره الايبكس تحت الاكزيلا، سمعت نفس الميرمر وخلي العيان يوقف نفسه عشان صوت الهواء ما يضايقكش. سمعت نفس الميرمر يبقى دي مايترال دي جلوش. المايترال ميرمر دي كاركتر حلو قوي يفرقها عن بقيه الميرمر. ايه هو الكاركتر ده؟ لو نيمت العيان على الليفت لاترال بوزيشن الايبكس هترمي لبره
الميرمر صوتها عالي. هديك الكاركترستيك كل المايترال ميرمر سواء اذا كانت مايترال ريجيرج او ستينوز. خلاص؟ يبقى نرجع مرجعنا، حطينا السماعه، سمعنا ميرمر، عملنا لها تايمنج، طلعت سيستوليك يا اورتيك ستينوزس يا مايترال ريجيرج. عايزه افرق بينهم، هطلع بالسماعه للاكزيلا، سمعت الميرمر بقت دي مايترال ريجيرج. عايزه اتاكد، نايم العيان على الليفت لاترال بوزيشن هتلاقي صوت الميرمر عالي. مايترال ريجيرج. خلصت. طب امال ايه الاورتيك ستينوزس؟ اتاكد بقى انها اورتيك ستينوزس، هروح شايله السماعه من على الايد حطها فين؟ على الاورتيك اريا، هسمع الميرمر صوتها عالي اكتر. يبقى كده انا اتاكدت ان دي ايه؟ اورتيك ستينوزس. اوكي؟ اتاكدت بس ما بصمتش، عايزه ابصم. هروح مقعد العيان اقعد واقول له لين فورورد. لما هيلين فورورد نفس الحركه بتاعت الموتر، القلب هيتدلق لقدام، صوت الميرمر هيعلى اكتر. يبقى كده اتاكدت انها عليت على الاورتك، ولما قعدته وقلت له لين فورورد عليت اكتر. بصمت، عايز احلف. هروح حاطه السماعه على الكاروتيد، سمعت نفس الميرمر وحسيت فريل حلف ان دي ايه؟ اورتك ستينوز. دي العقده بتاعتي، بتلخبطوا ما بين اورتك ستينوز والمايترال ريجيرج. الباقي كله ما فيهوش لخبطه. ايزي تاني. ايه الكاركتر اوف اورتك ميرمر؟ نمره 1 هشيل من عليه تحطه على اورتك اريا الاقي صوت الميرمر عالي. هقعد العيان واقول له لين فورورد الاقي صوت الميرمر عالي اكتر. هروح شايله السماعه مطلعاها على الكاروتيد، هسمع الميرمر على الكاروتيد. يبقى دي اسمها اورتك ستينوز. طيب لو انا حطيت السماعه على الايبكس وعملت تايمنج ما طلعش ستينوز، طلع ما طلعش الستوليك ميرمر، طلع بقى ستوليك ميرمر. يبقى عندي حاجه من اثنين، الميرمر يا جاي لي من المايترال يا جاي لي من الاورتيك. لو جاي لي من المايترال هيبقى مايترال ستينوز. ايه الكاركتر اوف مايترال ستينوز؟ نفس الحكايه، هروح منيمه العيان على جنبه الشمال، صوت الميرمر هيعلى. مايترال ستينوز لازم يبقى معاها اكسنتويتد فيرست هات ساوند في 90% من الحالات. فهتلاقي ايه؟ الميرمر رب دي اكسنتويتد فيرست هات ساوند، يبقى هتبقى اكمبانيد باي اكسنتويتد فيرست هات ساوند وما تطلعش بره الايتس. طيب لو هي مش مايترال ستينوز هتبقى اورتيك ريجيرج. اعرف ازاي الاورتيك ريجيرج؟ هو هشيل السماعه من على الايتس، احطها على الاورتيك اريا الاقي الميرمر صوتها عالي. قاعد العيان وخليه لين فورورد هلاقي الميرمر صوتها عالي اكتر. اوكي؟ قليل لما الاورتيك ريجيرج لانها صوت ميرمر تبقى بروباجيتد للكاروتيد. اوكي؟ معاها بقى كل المانيفستيشنز اوف هايبر دايناميك سيركيوليشن اللي هي ايه؟ كابيلاري بالسيشن في النيل بس، مش عارف دوزير تايم، كل الكلام ده اللي انتوا حافظينه بتاع الهايبر دايناميك سيركيوليشن. فاضل الميرمر اللي طالعه من الترايكاسبيد، بسمعها فين؟ على الترايكاسبيد اريا اللي هي فين؟ لور اند اوف ذا ستيرن. هتحط السماعه، سمعت ميرمر، تعمل لها تايمنج يا سيستوليك يا دايستوليك، يبقى يا ترايكاسبيد ريجيرج يا ترايكاسبيد ستينوز. تعرف ازاي ان في ترايكاسبيد؟ خلي العيان ياخد جيب انسبيريشن. ترايكاسبيد ميرمر كلهم سواء ترايكاسبيد ريجيرج او ستينوز، لو اخذ جيب انسبيريشن صوت الميرمر بيعلى. يبقى دي is the characteristic of tricuspid air. tricuspid murmur. Yes, المايترال murmurs يزيدوا صوتهم لما العيان يتقلب في الليفت رايت بوزيشن. الاورتيك murmurs يزيد صوتهم يعلى لما العيان يقعد ويلين فورورد. الترايكاسبيد murmurs صوتهم بيعلى لما العيان ياخد ديب انسبيريشن. يا جماعه انا اشكر لكم فعلا حسن انصاتكم وحسن استماعكم، وانا كده خلصت كورس كلينيكال الباطنه كله. الريفيجن بتاعنا يوم الاربعاء.